Bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غادي نكملو la suite ديال الفيديو précédente. اليوم نشوفو les immobilisations acquis en crédit bail. Première chose, خصنا نعرفو شنو هو le crédit bail. Le crédit bail, c'est un contrat par lequel le propriétaire transmet à l'emprunteur ou le locataire l'usage d'un bien corporel moyennant le versement d'un loyer. شنو هو يعني كتكون واحد لونتربريز هي اللي مختصه في داك لو لواي يعني الكريدي باي كتكون عندها دي ماشين دي فواتور كتجي واحد لونتربريز ما كتبغيش تشري ديك الساعه ما كيكونوش عندها الفلوس باش تشري داك الماتيريال ولا ديك الماشين كتمشي عند ديك لونتربريز بحال اللي كتكريه من عندها كتكري من عندها ديك لا ماشين وكل موا كتبقى تفيرسي لها واحد المونطون ديال داك لو لواي في الاخر يعني حتى الاخر ديال ديك لا كونطرا يعني ديك الساعه يمكن لها تشري يعني كتكون كملات دوك الفلوس داكشي اللي كانت كتعطي كل شهر كتكون كملات المونطون ديالها. دابا شنو عندنا لي زيموبيليزاسيون خصنا نكونوا عارفين ان لي زيموبيليزاسيون اوبتوني اون كريدي باي نونتر با دون لو باتريمون دو لونتربريز يعني راه من تنكون عندنا واحد ماشين في لونتربريز كنخدموا بها وحنا حنا شاريناه باغ كريدي باي راه ما كتكونش عندنا داخله في الباتريمون في البيلون راه ما كندخلوش كاع ديك الماشين في البيلون حيت راه ماشي حنا البروبريتير ديالنا ماشي يعني ما كايناش في الباتريمون ديال لونتربريز راه حنا بحال هي كارينا فوقاش كتولي في الباتريمون ils ne peuvent être comptabilisés dès la date de levée de l'option d'achat يعني تتن lever l'option d'achat يعني تتكون عندنا تنشريوها حنا. نشوف واحد l'exercice قلنا عندنا l'entreprise de travaux publics a acquis le 1/7/2006 un camion crédit bail à condition en crédit bail à condition suivant يعني شرات واحد لو كاميون en crédit bail à condition suivant شنو اول حاجه عندنا لو لويي مونسيال 12000 درهم يعني كل شهر كنخلصوا واحد 12000 درهم payable à la fin de chaque mois. حاجه ثانيه عندنا لا durée du contrat est de 5 ans اما قالوا لنا شحال لا كونطرا فيها 5 ans. Le prix d'achat à la fin de période c'est 300,000 dirhams يعني في الاخر د لا بيريود عاد شريناها بشحال لو بري 300,000 درهم وشكون اللي كيحدد لنا هاد لو بري كيكون محدد في لا كونطرا اللي كنديرو في الاول مع ديك لونتربريز اللي شرينا من عندها اون كريدي باي ديك الساعه في الكونطرا كنكونوا محددين لو بري ها شحال في الاخر ديال لا بيريود ها شحال غادي يكون لو بري داشا ديالها. الوغ دابا في 2006 شنو خصنا نديرو خصنا نقيدو لو لويي مونسيال شنو كتكون redevance de crédit bail تتكون في لا كلاس 6. عندنا تافيا ريكوبيرابل سور شارج ديال لي رودوفونس وفي لا كونتربارتي بنك يعني غنخلصو باغ لا بنك ما يمكنش لويي وغادي نخلصو باغ فورنيسور يعني بيان سور كاينه لا بنك. رودوفونس بشحال 12000 درهم تافيا ريكوبيرابل شحال كيكون لوطو ديالها كتكون لوطو ديالها 20% يعني هي 2400 لا بنك لا توتال هو 14400. دابا علاش درت تما 2011 نتوما تقولوا لي ما عطاوناش كاع هما 2011 هي 2006 راه قالوا لنا لا durée du contrat est de 5 ans يعني من 2006 حتى 5 ans هي 2011 يعني منين شرينا لو ماتيريال يعني دازت 5 سنين ديك الساعه عاد يمكننا ندخلوه في لو باتريمون ديالنا في البيلون يعني غادي يولي عندنا في الديبي ماتيريال ترونسبور يعني عاد ولا عندنا في لو باتريمون. TVA récupérable sur immobilisation bien sûr. La contrepartie banque بشحال 300,000 la TVA هي 60,000 درهم total في لا بنك هو شحال 360,000 درهم. دابا في 31/12/2011 خصنا نديرو لامورتيسمون حيت ولا ايموبيليزاسيون ديالنا يعني خصو يتامورتا شنو نديرو في الديبي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون دامورتيسمون ايموبيليزاسيون كوربوريل وفي لا كونتربارتي امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور يعني حيت شرينا لو كاميون بشحال 30,000 منين جبت 30,000 هي 300,000 درهم لا فالور دونطري فاش كنضربوها في لوطو منين نجيبو راه عطاونا لا دوغي دو كونطرا هي دو 5 ans يعني نجبد من هنا يا اما ندير 300,000 مقسومه على 5 سنين تعطيني 30,000 ولا نجبد لوطو هو
100 مقسومة على لا دوغي، 100 مقسومة على 5 غادي تعطيني هي 20%، غنضربوها في 300,000 فتعطيني 30,000. هادشي اللي كاين في لو كريدي باي. ميرسي بور فوتر اتونسيون. ان شاء الله الفيديو الجاي نكملو لا بارتي شنو غادي يبقى لنا. غندخلو دابا لي زامورتيسمون. ميرسي بور فوتر اتونسيون.